Les DZ، صحاب فطوركم، الله يجعل ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. هذا وين صلينا التراويح، هذا وين خرجنا، ما شاء الله مساجد عامره، الله يدومها، الله يدومها نعمه، الحمد لله عز وجل. ان شاء الله راكم بخير les DZ. اليوم واحد الحمان محاينك، حمان تاع نيشان، تعرف هذا الحمان اخويا. اليوم الصيف، اليوم والله على الصيف. قبيله رحنا صلينا انا وتوفيق في المسجد الكوثر كيما مداري في بورتيا، ما لقيناش وين نصلوا، تمك كانوا الغاشي، alors صلينا برا ما شاء الله. واليوم كذلك ثاني دروك صليت في ابن تيميه ثاني كذلك، جيت شويه retard، alors صلينا برا ما شاء الله. مساجد راهم عامرين، الله يدومها نعمه. والله ça fait plaisir والله كي تشوف كيما هكاك. الله يحفظ بلادنا، هذا ما نقولوا. اليوم بغينا نبدلوا شويه، كنا chaque fois نطلعوا القهوه عند خونا بشير، اليوم بغينا نبدل شويه. اليوم غادي نتقهوى في القهوه اللي كنت تقهوى فيها هذه عوام فاتت، كنا نتقهوى هنا في عند en face l'hôtel Eden، les Palmiers. غادي نتقهوى في les Palmiers parce que même هما عندهم la CAPS ثاني، كشاشره زينين ما شاء الله. Pour changer un petit peu، فاهم، بدل شويه. 504 تاع بكري اخويا كي شابه، شوف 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 quelle beauté، amiral والواطه تاع بكري. هنا ال rond-point هذا راني نشوف فيه راهم يساووا فيه ما شاء الله، ساووا كاع les ronds-points تاع مدينه سيدي بلعباس، ça fait plaisir. اليوم الصيف، اليوم واحد الحمان. شوف قبيله من كنت انا واختي وتوفيق، من كنا في المولى عبد القا، روحنا اليوم دار روح سيدي بلعباس. انا اليوم رحت مع اختاه، هي تانيك مسكينه بوها مدفون تما، الله يرحمها ويرحم امه محمد، عمها، جدودها كاع مدفونين تما. وانا تانيك عندي الجد تاعي بوشيباني، وانا غلطت قبيله كنت مرنضن قلت لكم هو زايد 1903 ومات مسكين 2003 ماشي 2023، 2003، parce que قبيله vraiment كنت vraiment مرنضن. Alors روحنا تاني كنفت عند جدي، عمام الشيباني كاع مدفونين تما، الله يرحمهم ويوسع عليهم. اليوم الجمعه les DZ، سمحونا عيطوا لي في الهاتف، c'est pour ça تركوا la vidéo. رانا في الكافي تاع les Palmiers، قراو في القهوه، هي قرعتي تاع الماء ما سعيده، toujours ندي معايا قرعه ماء. قامويته ماشي سعيده، سعيده بعيده ماشي نعيط، ça fait longtemps. ماء معدني طبيعي. Eh oui، قلت لكم اليوم vraiment حمان، اليوم طقس حامي. ثاني خرج هيا جايه كانت العروسه تاعي راها جايه العروسه. كي راك خي غايه، كي راك صحاب فطورك؟ معليش، الله يسلمك. هذه تاع هذه حطوها غير في les restaurants chics وكلشي. هذه كي تشوف قلعه تاع افريقيا في restaurant عارف بلي غادي ال facture غادي تطلع. كاين زرقاء تاع الماء. واه. دايره كيما شوتي زرقاء هي. وعلى لا لا خديجه، oui كيما هذه، واه c'est vrai كيما واه في الزرقاء، واه على بالي. بصح هذه قلت لك زعما كاين هذيك كي اوندو ام نيرفيا، لا هم نيرفيا غير بشويه عليها مسكينه. ما عليك ما عليك، ça va خي الحمد لله. شابه هذه ثاني شابه افري، هاي خبز تاعنا بسم الله. قلت لكم هذه كي تشوف تدخل فيها n'importe quel restaurant، كي تشوف حط لك تاع الزاج سعيده، c'est vrai تجي كيما ما تجيش خضرا، تجي بيضاء. كي تشوف هاك la marque هذه افري عرف بلي السومه غادي يدق دق، راك فاهم. خويا من راني نشم فيها ريحه la CAPS. صحيت خويا. كي يحطوا لك وحده كيما هذه عرف بلي facture غادي تجيك خويا، شد راسك الله يحفظك. خويا يا خويا كي توحشتك. غاشا زينين تاني هنا، يعني شحال من عام نجي عندهم، كنت كل عام نتقهوى غير هنا. غادر والدي ها وحده ما راه ديني والو، نشرب زوج على بالك، نشرب وحده ندي معايا وحده. اخ لا دار والدي القهوه الاولى صار كيما الكارو الاول، الله يحفظ على كل مؤمن. ليك 100. كي تكمي، كنت انا la période اللي كنت نكمي فيها الدخان l'époque، ça fait 5 ans ولا en arrière، حبستها même en 2002. انا حبستها pendant 2 ans، j'avais 22 ans، عاودت وليت له j'avais 24 ans. ندمت كاع النهار اللي عاودت وليت له. كي نشعل الكارو الاول في رمضان، واحد العام ضربت الزلزلة في توجد، كان هذاك الشيباني حي الله يرحمه ويسع عليه. اي خرجت للحوش، انا شحال كارو عند الحوش تما، شحال كارو البيت تاعي، وانا toujours نوقف نحط الفنجان تاع قهوة نحطها في حافة التاقه تما ونشوف ال chambre تاعي. سمحوا لي الله، سامحونا les DZ، والله يسرو هاد الصوالح، راك فاهم. واش كنا نهضروا؟ واحد النهار فطرت، كنت نكمي، شحال كارو. انا مداري مور الفطور كيما راك toujours نشري sans zeste ولا نشري كوارو عند l'époque، فاهم؟ هيا وكارو الاول تزيخ روحك، كان même روتمانس كان شيك في ديك l'époque هادي، مش كيما دروك. كنا نشرو السيجار المور، كنا نشرو المور. شكون اللي يعقل على المور؟ يجي طويل يعني الكارو الاول، toujours تقلش روحك. انا خرجت الحوش، حطيت الكاس تاع القهوة في حافة التاقه ال chambre تاعي، شحال ضربت زوج جبادي ثلاث جبادي، راني نقول لك دخت اكثر من مداري ندوخ بصح normal، بصح الدوخه وحدها تشوف الكارو قلت انا c'est pas normal، بالك في حاجة ولا. ويا فرامتك c'était الزنزله اللي ضربت في تموشنت. انا طلعت عينيا قاعد نشوفها، اكتشفت ال lustre يبوجي، كان دخت، c'est pas normal، هذا كارو هذا داروا لي في حاجة. انا دخلت للدار، سيباني مسكين رحمه وسع عليه تحلب لها، قالنا هذه زنزله، كان مجمعها وحس بها وعرف بلي زنزله، parce que علاش ال lustre كان يبوجي، ضربت bien comme il faut ديك الزنزله تاع تموشنت. eh oui، مش هكا l'année هذه، المهم في التسعينات. eh oui، هذه على الدوخه تاع كارو. شحال حلها لي نيشان، خليه نص نص، خلاه خلاه. Oui اوه خاضر والديها افري كتمنافيا شتا كدفقت. اوه قاطعه خلاضر والديها باردة. المهم les DZ، هذا c'est un petit coucou. اليوم الغالب سمحوا لنا كان الحموان وكلش، نهار تاع الجمعة بغيت نوض شوية صباح بكره هكا كندير لكم un quartier هكا تاع مدينة سيدي بلعباس، فاهم، باش انا نجيب الوقت نتوما تجيبوا الوقت وكلش، mais malheureusement j'avais pas le courage، كان الحموان والجمعة راك تعرف جمعه ما عندك وين تخرج. parce que انا بعد tout à l'heure كي دخلت انا كي صلينا انا وتوفيق الغاشي، قلت لكم قبيلة الغاشي في المسجد صلينا برا، même تراويح صليت برا اليوم الصيف. Alors دخلنا انا توفيق خبطناها بركده، ما نوضناش حتى 6 6:15. Donc بغيت نروح نعاود ندير un petit tour مع تاع قدام المغرب، mais معليش مازال ان شاء الله ربي يطول العمر ونسيو نقصروا معاكم، surtout ناس الغربة خوتنا، نوريكم اجواء مدينة سيدي بلعباس هنا، و de temps en temps نعاودوا لمدينة وهران ثاني نقصروا تشوفوا معانا ثاني اجواء في مدينة وهران. OK، نقول لكم تحياتي خالصة اليكم، وان شاء الله نتلاقوا في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم، تحياتي، تشاو تشاو.